المتسابق التالي اسمه عمر بن صهيب، وموضوعه: باكستان تنعم بالحرية وغزة تحلم بنورها. فليتفضل. أحمد ربي وأصلي سرمدا، أما بعد. يا إخوتي في الله وزملاء الأصدقاء في جامعة دار الإرشاد والإحسان، نقف اليوم أمام مشهدين متقابلين ومختلفين: باكستان تنعم بالحرية وغزة تحلم بنورها. ففي باكستان تقام الصلاة بلا خوف، وترفع رأية لا إله إلا الله عالية في السماء، وتدرس الشريعة في المدارس والجامعات، بينما في غزة تقتل الأطفال وتهدم البيوت وتحاصر المساجد، لكن الإيمان في القلوب لا يهزم والصمود لا ينهار. قال الله تعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. فهذه الآية تخاطب أهل غزة وتقول لهم: اصبروا فالنصر قريب والعز وعد من الله لعباده الصادقين. وقال الله تعالى: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. فغزة أرض مباركة وأهلها يستحقون النصر والتمكين. أيها الحفل الكريم وأيها السعادة الكرام، في باكستان الأمن والاستقرار والعلم والدعوة، وفي غزة الحصار والدمار والصمود والتضحيات. فيا أبناء باكستان، احمدوا الله على نعمة الحرية، فمن الشكر على النعم أن تنصروا إخوانكم بالدعاء والدعم والتعاطف الصادق. وقال شاعر: تنفسي يا غزة الحرية أملا، تنفسي يا غزة الحرية أملا، فالفجر آت وإن طال الظلام. اللهم احفظ باكستان وبارك في أمنها ودينها. اللهم انصر أهل غزة واشف جرحهم وارفع عنهم البلاء وأذل الظالمين. وأخيرا أشكر من أعماق القلوب القائمين في جامعة دار الإرشاد والإحسان الذين اهتموا بانعقاد هذه المسابقة الجليلة وأتاحوا لي الفرصة للمشاركة فيها. والسلام.